السلام عليكم، مرحبا بكم. محلات نجم البيضاء. اليوم دخلت شوية سلعة، دخلت في وقت فين ما نقدروش نديرو live، دخلت شوية بكري. ندير لكم live ونحطوه في la page. بسم الله، نبداو بالصندالة هذه تاع 150,000. دخلت فيها هكذا ال rose وال noir وال blanc وال beige، فيها من 36 ل 40. كاينه هذه ثاني كيفها تاع 185، دخلت فيها ال noir وال blanc وال beige. كان ثاني هذا ال sabot تاع 185، او دخل عنده يومين هذاك خلاص، او زاد دخل منه هكذا في ال bronze وال noir doré وال blanc، هذا تاع 185. كاين هذا ثاني، هذا جاي في ال pointu، talon عالي شوية، يدير 185. فيه هكذا، فيها ال noir، فيه ال beige وال blanc، هذا 185. كاين هذا ثاني يدير 175,000، هكذا فيه هكذا، فيه ال blanc وفيه ال rose وفيه البيج، هذا 175. كاين هذا ثاني talon transparent جاي في الوردة العريضة، هذا يدير 185. فيه هكذا، فيه هكذا، فيه هكذا، وفيه ال noir. كاين هذا تاع 165 تاع زوج سبت، دخلت اليوم غير في البيج، فيه هكذا. وكاين deuxième modèle تاعو، دخل فيه les couleurs، دير 165. فيه ال rose، فيها ال noir، فيه البيج. وكاين deuxième modèle تاعو جاي من l'avant carré، هم différence هنا، même ال carré فيه غير rose و noir، فيه deux couleurs. كاين ثاني هذا، هذه صندالة جديدة جاية simple مرة، هذه ها جاي فيها غير زوج من lanières هذو، تتقفل بالخيوط من الفوق، دير 185. فيها ال noir، فيها ال rose، وفيها ال blanc، وفيها البيج ثاني. ها كاين هذا ثاني موديل تاع 165، ما فينا خدمو زاد دخل. كاين هكذا فيه ال noir وفيها ال doré، وكاين l'argenté ثاني. ها كاين هذا ثاني صندالة في ال talon triangle، هذا transparent، دير 195 ثاني، تقفل بالخيوط هكذا، فيها ال rose، فيها ال noir، وفيها ال blanc، وفيها البيج ثاني هكذا. كاين هذا sabot transparent بال talon transparent ثاني، هذا يدير 150,000. فيه هكذا، وفيه ال noir، وفيه البيج، وفيه ال blanc، وفيه ال miel. ها ال talon تاعو كيف جاي. كاين هذا ثاني، هذا يدير 165، فيه ال blanc وفيه البيج، فيه ال rose، فيه trois couleurs هذا. كاين هذا ثاني يدير 185، هذه اللي هنا الاستيك في ال talon transparent ثاني، فيه هكذا، فيها ال argent وال noir، وفيها ال doré ثاني. كاين ثاني هذا تاع ال S وزاد دخل، يدير 150,000 كالعادة، فيه هكذا، وفيه ال blanc، وفيه ال noir، فيه trois couleurs هذا. لاديداس دخلوا هذو، ما دخلوش بزاف les Adidas. دخل هذا تاع la fermeture، زاد دخل في ال blanc ودخل في ال noir. وكاين هذا يدير 170. كاين ثاني هادو les modèles يديرو 170، وكاين des couleurs مانيش مخرجهم هكذا. والسلام عليكم وصحة فطوركم.